لعلمك ما بعرف، هلا برجع بحكي معك. الو. شبك سوريا؟ ما عم بفهم عليك سوريا، عن شو عم تحكي؟ امبارح بالسهرة شو كان عم بيقول لك آدم عن فارس؟ شفتكم اثنيناتكم على جنب عم تحكوا على صوت واطي. الصراحة عن جد ما عم بفهم عليكي، شو عم تحاولي تقولي؟ شوفي سوريا، شفتكم امبارح عم تحكوا على جنب انت وادم، وشفتكم عم تحكوا على صوت واطي، بس سمعتوا لادم عم بيقول لك انه محضر له مفاجأة كبيرة لفارس. شو هي هيدي المفاجأة نايا؟